السلام عليكم احبابي وحبيباتي، يا ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وسمحونا على الغياب، رانا مربوطين بواحد الامور لفائدة الوطن، من بعد تعرفوها. المهم كما العادة يا نبدوها بكلام ناس بكري. ناس بكري قال لك يا ضيف عام لازمو ذبيحه، وضيف شهر لازمو ماكله مليحه، وموح ستة قال لك راها نايضت له صالحه. يا جلو تسمعوا يا جلو تستشفوا، يا اليوم نبرش بيكم. يا قال لك راهي نايضه في القصر الملكي، ها راها نايضه يا خويا. يا شوفوا الخبر تاع اليوم واش راهم يقولوا، ورينا نقرو journal يا سيليما يا شيفونا. قال لك ماذا يحدث في القصر الملكي؟ معركة خلافة محمد السادس تفرفر العائلة الملكية. قال لك راهي مخلطة بكراكل بين الفصائل الملكية المغربية والحرس تاع ولي العهد، وبين الأمير هشام هذا ولد عم موح ستة. يا شعلت يا شعلت، يالله لا يفك فاس على هراوة اخويا، يلا هم اجعل كيدهم في نحورهم. يا ان شاء الله ذاك الفاس يلا فات فيه تلاقى مع الهراوه، يلا لا يفكهم يا سيدي. يكون جات عليا، كون جات عليا يا انا يحطوني بيناتكم، يا نغني لكم ديك الغنية تاع مي كنا صغار نغنوها تاع اعطيه زيده ما كاش سلاكه كاين الحراشه. هي هذه هي ايه يا محمد السادس، ياه ها راهم يلعبوا لك بالخبزه، يا راهم يلعبوا لك بالكرسي، كما قال لك الشيخ الجنيه في ديك الرقده والله يرحمها، الحوش حوشي ويدخل خيب لا طريق. هالامير هشام هذا اللي خرج لك درك كيفاش هاو كيفاش قصيته. المهم يا انت بغيت على روحك، يا انت بغيت، ها احنا خاطينا. المهم خلونا من موح ستة وخلونا من الصراعات اللي راها في القصر، نولوا لواحد البنادم يا واحد الصحافي سموه فيصل القاسم ولا ما على باليش، كاتب في الصفحة نتاعه حرروا جماجم الشهداء قبل ان تنادوا بتحرير فلسطين. ها خويا احنا على الاقل عندنا جماجم تاع جدودنا يشهدوا على تاريخنا ويشهدوا على ثورتنا. هافر انت شا عندك؟ ها انت شا عندك؟ اما بالنسبة للقضية تاعنا يا وحنا احنا الجزائريين، يا وعلى الاقل رانا ننادي يا بونواظر، رانا ننادي ورانا ندافعوا عليها. اما لا قبل ما تهدر على الشهداء يا كل واحد يشوف تاريخ تاع بلادها افضل له. ونفكرك في 2009 اعلاميين مصريين داروا نفس الشيء اللي راك دير فيه اليوم مع الشهداء هادو نتاوعنا اللي راك تسب فيهم وراك تعاير فيهم. شوفوا بسبابكم مصر كيفاش صرا لها ودعوة الشهداء وين لحقت. هذه هي الله يحفظ ويستر. مع العلم أن الشعب المصري طيب وما يستاهلش الشيء اللي راكم تديروا فيه والشيء اللي راه فيه. المهم انا نقول لك غير حاجة، يا روح الله يصفر وجهك ان شاء الله، يا ان شاء الله الدائرة تدور عليك يا ربي، ارينا فيهم عجائب قدرتك. يا كيما سبيت الشهداء يا ان شاء الله تنوض لك حبه في ديك القرجومه ولا ذاك اللسان، يا ان شاء الله كل يوم تخرج لك وحده كيما مطيشه في ذاك المنام وتقول لك انا زوجتك الثانية. روح ودي.